السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. كي راكم دايرين؟ ça va شويه؟ غاية نتمنى ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. مرحبا بكم خوتي معنا، نشكركم على التواصل تاعكم، تواصلوا فيه معنا وعلى الدعم تاعكم خوتي. رانا كما راكم تشوفوا رانا في l'autoroute. قالت باش ندير هذا الفيديو spécial لخاوتي، parce que علاش بزاف ناس عيطوا لي اليوم والبارح، البارح واليوم. الحمد لله اليوم ما عيط لي حتى واحد قال لي ما ديتش فيزا. كاين ناس عيطوا لي داو الفيزا. Bon، بغيت ندير هذا الفيديو باش نفهم فيه بعض الناس، parce que كاين اللي ما فهمونيش. بعض الناس قال لي بلي طيحت لنا ال moral، وراك تقول لنا بلي motif 10 راه داير حاله وكل شيء، طيحت لنا ال moral، كنا باغيين ندفعوا دروك حبسنا وبطلنا وكل شيء. خوتي، انا كي جيت وكي درت لكم ذاك الفيديو، انا راني هنا خدمتي ساهله خوتي باش نجيب لكم الحقيقة كيما كانت دايرة، بحلوها وبمرها. مليح نجيبها لكم، ماشي مليحة نجيبها لكم. ما رانيش هنا خوتي باش نبيع الاوهام ولا نطمع الناس ولا لا. حاجة مليحة نجيبها لكم نقول لكم هاشا كاين، حاجة ماشي مليحة نقول لكم هاشا كاين، باش خاوتي يديروا حساباتهم ويعرفوا رواحهم وين راهم واصلين. دروك الناس اللي هذوك اللي داو motif 10 اتصلوا بيا ناس اليوم، déjà اتصلت بيا واحدة منهم قالت لي انا normalement ندفع على Alger ودفعت على وهران. وهذه كنت هدرت عليها وقلت لكم خاوتي، ناس وهران يقعدوا في وهران، ناس Alger يقعدوا في Alger، parce que راهم يمدوا ال motif، راهم ما راهمش يمدوا فيزا الناس تاع وهران، تاع Alger اللي راهي تدفع على وهران. هدرتها هذه الهضرة وقلتها لكم، قلت لكم parce que اي واحد راه يجيب résidence يدفع بها راهم يعطوا له ال refus، parce que كون يعطوا له هو فيزا ويعطوا له اخر فيزا ثم Alger كاع تولي تدفع في وهران. هذه هدرتها من قبل ما يدفعوها الناس. والاخت هذه دفعت غير في رمضان، قالت لي دفعت غير في رمضان وعطاوها motif 10. قلت لها بارك الله فيك، مزيان فهمتيني. عيط لي ثاني انسان واحد اخر قال لي انا commerçant، بصح ما كنتش داير ما كانش داير كيسموه، ما كانش داير ال mouvement تاع ال compte تاعه. تما كاين اسباب اللي عطاوهم بهم motif 10، والسبب انا اللي راه عندي واللي راني متاكد منه هي الضغط بزاف في الوقت الحالي. راه الضغط راه بزاف على اسبانيا، على بها des fois راهم يمدوا ال motif هذا 10. انا درت هذا الفيديو باش الناس ما تتقلقش، باش الناس ما تتقلقش. اللي عنده dossier تاعه راه شاك فيه شوية ولا يصبر خاوتي، يزيد يصبر شوية ومن بعد يدفع، parce que راهي تشوف دروك انا جبت لكم هذه المعلومات باش نتوما ديروا حسابكم. دروك انت عندك la paie تاعك ناقصه ما تقلقش، ال compte تاعك ماشي داير غاية ما تتقلقش. هذه بالنسبة للناس اللي عطاوهم motif 10، بغيت نبين لكم علاش عطاوهم motif 10، والناس اللي راها بتدفع ثاني باش ما تتقلقش. مانيش هنا باش نطيح لكم moral ولا، راني هنا باش نجيب لكم الحقيقة خوتي كيما كانت دايرة الحقيقة نجيبوها لكم. نقول لكم بارك الله فيكم خوتي، وما يطيح لكم لا moral لا والو، كاع تدوها ان شاء الله بربي. وماشي حاجه كاع اللي même خاوتي اللي داو refus normal، عادي عادي، ماشي حاجة كاع اللي تخمم فيها ولا تعاود دير وتديها ان شاء الله بربي. والناس اللي عيطت لي هدرتها في الفيديو تاع البارح ونعاودها دروك. انتوما خاوتي اللي راهم يعيطوا لي يقول لي باغي ندير recours، دبر راسك، بيدير recours دبر راسك. انا لك باغي الراي تاعي ما ديرش recours، وانت لك باغي دير recours دبر راسك، هذه تبقى عندك انت. حاجة واحدة اخرى، تبان لي سيت حليت البارح تليفون الجمعة والسبت، جاوبت فيه بزاف ناس، بزاف ناس، الحمد لله ربي وفقني وجاوبت فيه بزاف ناس. وغادي ان شاء الله بربي نولي نخدم كيما هكا الجمعة والسبت نحل فيه التليفون. déjà راني نهضر معاكم وتليفون راهي يصوني، نولي نحل التليفون ان شاء الله بربي الجمعة والسبت. بصح خوتي كيما راكم تشوفوا راني في l'autoroute، ها راكم تشوفوا خوتي غادي نوصل عيان لا غالب خوتي، راني من 5 تاع الصباح برا، غادي نوصل عيان نخبطها بركده direct، c'est-à-dire اللي عيطوا لي وسبتوا تليفون طافي الله غالب وسامحوا لي. السلام عليكم خوتي وبارك الله فيكم، وحبه حبه خوتي وما تقلقوا ما والو. السلام عليكم.